اهلا وسهلا، مرحبا بكم جميعا. هذه الحلقه الاولى ديال قناه كندا والعالم. مرحبا بكم من اي بلد. كنتمنى ان تعجبكم الحلقات وهذا الطريق وهذا النهج ديال هذه القناه الجديده، وتشاركوا القناه وتدعموها بالاعجاب، لان هذه القناه غادي نحاولوا قناه غادي تهتم بالشؤون السياسيه الاجتماعيه تربويه، مشاكل اللي كيعيشوها المهاجرون هنا في كندا وخارج كندا في الدول العربيه وخارج وابار الدول العربيه. ومن طون غادي نحاول في هذه القناه غادي من هنا لقدام نستضيفوا ناس اللي مختصين في مواضيع مهمه كالهجره، محامون منهم مكتب اللي كتعامل مع القناه، منهم فاعلين سياسيين اجتماعيين اللي كيبرهنوا على المكانه ديالهم في هذا المجتمع الكندي وخارج كندا باش يتكلمونا عن مواضيع مهمه كتخصكم. هاد القناه ما غادي تمشي في اش كيوقع في كندا، كيفاش المهاجرين كيعيشوا في كندا، شنو هما المشاكل ديالهم، كيفاش تندمج، كيفاش تنجح في الحياه ديالك بالنسبه للطلبه المقيمون، الناس اللي عاشوا قبل جميع الاطياف وجميع الاجناس والانواع. لان هذا الموضوع ديال الحياه ديال الناس اللي في كندا موضوع كبير جدا. كيعانيو الناس. انا غادي نحاول دائما نقول الخبر بشكل حرفي وما نحاولش نعطي الراي ديالي، نخلي لكم نتوما تعطوا الاراء ديالكم في هذه المواضيع، لان مواضيع كتبقى حساسه وكبيره جدا، كمواضيع مهمه كتخص الناس. مشكل الاندماج ديال المهاجرون في المجتمع الكندي، مشكل العنصريه في كندا ولا في كيبيك، هل العنصريه موجوده نعم او لا، مشكل مطابقه الشواهد، علاش كاين مشاكل في معادله الشواهد، اوكي، مشكل ديال الناس المهاجرون علاش ما كيبلغوش المناصب ومراكز مهمه حساسه في الدوله. وي كاين هذا مشكل. كمثال كتشوفوا في القضاء القضاة ولا الوكلاء ولا البروكيغور، كتشوفوا في الوزراء، كتشوفوا في السياسيون الكبار، الاعلام الكندي، الاعلام سيرتو انا في كيبيك كنتكلموا قطاع كيبيك، ما كاينينش فاعلين، ما كاينش اعلام عربي معنى كلمه، ما كايناش تلفزه عربيه، ما كاينش قنوات راديو كتخص المهاجرون وعندها واحد الصيت. كاين شي واحد التجارب قليله ضعيفه جدا، ولكن ماشي بحال القنوات وبحال الراديوات ديال في كيبيك وفي كندا اللي كتعرف متابعه كبيره ديال كاين اللي كيستمعوا لها مليون مشاهد. حنا الدول العربيه ما كاينش شي خطوه ناجحه، بالرغم ان كاينين شي جاليات استقروا هنا. لا اتكلم عن الجاليه المغاربيه، لان الجاليه المغربيه جات لكندا بدات في السبعينات الثمانينات، ولكن داك الجيل الاكثر وداك العدد الكبير اللي دخل كندا من المغرب العربي بدا في التسعينات تقريبا، نقولوا التسعينات تما في بدات ديك الموجه ديال المغرب العربي. اما كاين جاليات بحال الجاليه اللبنانيه جات من بعد الحرب العالميه الاولى الثانيه، سيرتو الحرب الاهليه ديالهم. كاينه جاليه مصريه حتى هم جاو ايام عبد الناصر وقبلهم، سيرتو هذاك ملي عرفات ديك المشاكل ديال في مصر جات واحد الجاليه بعدد مهم، لان انا كنشوفهم وعرفناهم هنا مصريين لبنانيين، هما الجيل الرابع ولا الخامس، ماشي بحال المغرب العربي غادي نقدروا نقولوا الجيل الثاني، لان جاو في الثمانينات هذه يلاه بدا الجيل الثاني، ما هما الجيل الرابع عنده جدو يعني كان هنا. ورغم ذلك لا اعمم، انا راه كنهضر بالنسبه، ما وصلوش المجتمع العربي ولا المغاربي، ما وصلوش لواحد المستوى يقدروا يبرهنوا على المكانه ديالهم. هادشي علاش كتعاني منه هاد الجاليه العربيه المغاربيه، كتعاني من شي امور كبيره جدا، منهم كيف قلت الوصول الى مناصب سياسيه اجتماعيه مرموقه. الاعلام اهم حاجه هو الاعلام. الاعلام ما عندنا حتى شي واحد كينوب علينا في الاعلام اللي يقدر يعطي الراي. ما عندناش وزراء من اصول عربيه، كانوا واحد النماذج كيعملوا واحد اصل عربي ولكن راه تولد هنا ولا كبر هنا. يعني كنهضر مهاجرين اللي جاو نسبه ديال 99% ما كاينينش. يلاه كاين شي خطوات ديال شي مهاجرون كيحاولوا. الجمعيات العربيه المغاربيه
كاينين عدد مهول ديال الجمعيات، ولكن على أقلل ما كتشوف شي مردود وشي نتائج حقيقيه اني كتساعد المجتمع وكتساعد الجاليات المغاربيه ولا العربيه على الواقع. كيوقع شي مشكل، شي فرد من الجاليه ولا شي حاجه، دائما لا اعمم، انا اش كنشوف ما كنهضروش بواحد النسبه. شي واحد يقول لي وي راه تكلمات على الجمعيه ولا عملات، تكلمات قله قليله ديال 0.10%، ولكن هو داك الضغط الاعلامي ولا داك الضغط ديال شي جمعيه معروفه ما كاينش شي مسانده ولا مساعده، حيت كاين مشكل بين ديال التكوين ديال الجاليات. انا كنتكلم على الجاليه العربيه والجاليه المغاربيه اللي كنتسامي ليها، ماشي نفس الضغط ونفس القوه السياسيه الاجتماعيه اللي كاينه عند جاليات اخرين. كالجاليه اليهوديه عندهم واحد الضغط، عندهم واحد المركز. كالجاليه الايطاليه، كالجاليه ديال الشينوا الصينيه، كاين الجاليات الفرنسيه. هادو كانواع عندهم واحد المركز وواحد الثقل وفي اخذ القرار هنا في كندا، سيرتو في كيبيك. بغض الجاليه العربيه المغاربيه ما عندهمش، لان كاين شي مشاكل كيوقعوا، كتشوف ردود الفعل ولا التدخلات ديال الناس، ولا شي واحد اللي يقدر ينوب على الجاليه وكيكون معروف، شخصيه مرموقه معروفه اعلاميا في الاعلام ديال كيبيك ولا كندا ولا كيبيك. كنهضر كيبيك ما كاينش. الناس اللي عايشه في كندا كيعرفوا شي واحد ينوب ويتكلم ويكون كيتكلم في هذه الامور، ما عندناش كاينهم. ولكن الجاليات الاخرى عندهم الناس ديالهم كيتكلموا عليهم، وعندهم قنوات وعندهم راديوات وعندهم ناس في مراكز قويه جدا، بحال في مركز المدينه، النائب ديال المدينه لافيل كيبيك مونريال، النائب الثاني يعني زعيم المعارضه ديال لو مير، كيف تقولوا نتوما المحافظ العامل، اصله يهودي كيشرف اليهود. وحنا ما عندناش واحد عربي. المتحدثون في القنوات الرسميه ديال كيبيك اكثريه كاين صحفيين فرنسيين، كاين صحفيين من اصول ايطاليه، من اصول برتغاليه. ما كنشوفوش شي متحدث ولا شي صحفي ولا شي محلل سياسي ولا شي محلل اجتماعي من اصول عربيه كيطلع في القنوات الرسميه وكيتكلم على المشاكل ولا كيناقش ولا كيدافع على الجاليات العربيه. ما كاينش. هذه من المشاكل. كاينين مشاكل كثيره. هذه مقدمه عملتها لكم في اول حلقه. هذه هو المسار اللي غادي تمشي فيه القناه. مشاكل ديال المهاجرون بكل جرأة وبكل شفافيه بدون الوان اللي كيعيشوها المهاجرون هنا في كندا وحتى خارج كندا، حتى في البلدان ديالكم. ولكن كيهمنا بالاكثريه نركزوا ان الناس دائما اللي عندهم هذا المشوار ديال يجي يعيش في كندا تعرف شنو هي كندا بكل انوانها، ايجابياتها وبسلبياتها. كنتمنى هذه المقدمه والحلقه تعجبكم ديال كندا والعالم. شاركوا القناه، دعموها باعجاب وبلغوا باش نبلغوا المشوار والمراد ديالنا. شكرا لكم والى اللقاء في الحلقه المقبله ان شاء الله.